يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق ما من ألوذ به سواك عند حلول الحديث العبيبي قال يا بيض رسول الله جاءك به إذا الكريم تجلى باسمي منتقم فإن من جودك الدنيا وضرتها فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علولك علم اللوح والقلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا نفس لا تقنطي من زلات عظمى إن الكبائر في غفران كالأمم لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم يا ربي واجعل رجائي غير منعكس يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والطف بعبدك في دارين إنا له صبرا متى تدعوه الأهوال ينهزمي وأذل لصحبه صلاة منك قائمتي على النبي بمهل ومساجدي والآل والصحب ثم التابعين له أهل التقى والنقى والحلم والكرم مارنا حتى عذبا بالباني ريح صبا ما أتراب العيسى العيس بالنغم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم من رضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم سعد سعيد زبير طلحة وأبي
عبيدة وابن عوف عشير الكرب واغفر إلهي لكل المسلمين بما واغفر إلهي لكل المسلمين بما يقتلون في المسجد الأقصى وفي الحرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم جاء من بيته في طيبة هرب واسمه قسم من أعظم القسم وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم أبياتها قد أتت ستين مع مئة أبياتها قد أتت ستين مع مئة فرج بها كربنا يا واسع الكرم فرج بها كربنا يا واسع الكرم واحفظ بها شيخنا يا واسع الكرم واشفي بها مرضانا يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله توبة طالبت منك يا شفيع المذنبين
عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله ഭൂമി മീതെ ദോഷികളായി വാഴ്ന്നിടുന്ന ഞങ്ങളെ ഭൂപതിയാം റസൂലുള്ളാഹിന്റെ കാവലേക്ക് റബ്ബനാ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله കാണുവാൻ വിധി ദേഗല്ല الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله മരണമേന്ന ശരണക്കേട് തരണം ചെയ്യും നാളില മന്നവാനിൻ റസൂലുള്ളാഹിന്റെ കാവലേക്ക് റബ്ബനാ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله അടക്കി മൂടും നാളില ഉടയവാനിൻ റസൂലുള്ളാഹിന്റെ കാവലേക്ക് റബ്ബനാ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله മണ്ണിലെത്തും നേരത്ത് കൈവേടിയല്ലേ സയ്യിദി മൗത്തിൻ നേരത്ത് ഉമ്മത്തി എന്നൂരത്തോരാണെന്റെ വാരിദി الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام
رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. خذ بأيدينا قلت حيلتنا أدركنا يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه.